لا تقول حيدر عاشور، هاي لا تقولها، انا عليها. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة الا بالله. خلي زوجتك موكلتي. زوجتك موكلتي. انت مالك علاقة، لا تجيب هاي الحكي، لا تجيبه. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يا انت لا تجيب الحكي، انت صرت كردي شو مو كردي؟ لا مو كردي. انت شنو بدك تقول؟ ان شاء الله سيدي. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. شو خلص اللي انت جبته؟ من وين جبته؟ يا ابو شوف انت شو بغاتل؟ لا وراك. لا شيء ما انا اشيلك، سويت ايش بالعشي؟ حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يا بدي اعقدك، تاخذ عقدك. لا تقول شيء اقول وراك. انا من اللي ارفع صبعي تحكي. حيدر عاشور. حيدر عاشور. ارفع صبعي. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. خل ارفع صبعي وتحكي. حيدر عاشور. زوجتك موكلتي عذراء بشير على سنة الله ورسوله بمهر قدره المعجل 2,000,000 دينار عراقي، والمؤجل في الذمة عند المطالبة 5 ملايين دينار عراقي، فهل أنت موافق بالزواج من موكلتي عذراء بشير بالمهر المذكور؟ فإذا كنت موافق نعم. نعم. قبلت. قبلت. الزواج. الزواج. لنفسي. لنفسي. بس تمام. مدخل وطلع. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا بابا لا تحكي. ايش ما تفكر حاجة؟ اقول لا تدخل. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا بنت هاي قلت لا تحكي يا جماعة، أشير لك على شرط لك. حيدر عاشور. متعتك موكلتي عذراء بشير على سنة الله ورسوله بمهر قدره المعجل 2,000,000 دينار عراقي، والمؤجل في الذمة عند المطالبة 5 ملايين دينار عراقي، فهل أنت موافق بالتمتع من موكلتي عذراء بشير بالمهر المذكور؟ فإذا كنت موافق قل نعم. لا. نعم. نعم. لا شنو نعم؟ نعم. قبلت. قبلت. التمتع. التمتع. لنفسي. لنفسي. والله هسه شوي باين اسمي يعني يقول نعم يقول لي لا. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا تقول. لا حول ولا قوة. شلونك بس؟ حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا تجيب اسكت. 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 اسكت لا تجلس. ما كنا بندقية شيء. هسه جيب. اكو ترى اجيب لك نص. حيدر عاشور. أنكحتك موكلتي عذراء بشير على سنة الله ورسوله بمعنى القدر والمعجل 2,000,000 دينار، والمؤجل في الذمة عند المطالبة 5 ملايين دينار، فهل أنت موافق بالنكاح من موكلتي عذراء بشير بالمهر المذكور؟ فإذا كنت موافق قل نعم. نعم. قبلت. قبلت. النكاح. النكاح. لنفسي. لنفسي. حيدر عاشور. حيدر عاشور. لا حول ولا قوة إلا بالله. شلون سند إلى كذا قلبي. حيدر عاشور. زوجتك ومتعتك وأنكحتك. ليش كده؟ لا تخدم ما شوف جوزي على التليفون منه. الو. يا ابوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حياكم، شلونكم شلون صحتكم؟ نعم نعم حياكم الله. بابا انت لا تحكي. لا تحكي، اسكت. شو يقول السيد؟ شو يقول السيد؟ نقول لك اقول له ايه. خوش؟ مو ترد وراه تسلخ بغبغاء. ان شاء الله خلنا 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 ان شاء الله خلنا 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 ان شاء الله خلنا ان شاء الله خلنا ان شاء الله ان شاء الله خلنا ان شاء الله. ان شاء الله انت تتصل بي الجمعة الصبح ان شاء الله. خلنا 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 حجر عاشور. نعم. زوجتك ومتعتك وانكحتك. اسكت. شو انا بدو؟ انتم ما معلمين شنو؟ ما معلمين شنو؟ شكرا عليك. ما ادري اسكت.